السؤال بيقول: لماذا ينبغي عدم استخدام المضادات الحيوية لعلاج جميع أنواع نزلات البرد والسعال والتهابات الحلق؟ فكان من ضمن الإجابات اللي موجودة بيقول: هل لأن معظم التهابات الحلق بتكون بكتيرية، ولا هل لأن معظم التهابات الحلق بتكون فيروسية، ولا هل لا شيء مما سبق؟ مش أي حد تعبان ولا أي حد عنده كحة أو سعال أو عطس أو سخونية نديله مضاد حيوي. لازم أشوف السبب، هل هو فيرال انفكشن يعني عدوى فيروسية، ولا هو بكتيريال انفكشن يعني عدوى فيروسية. المفروض ان العيان عندنا سخن، سواء طفل او راجل كبير، بوديه للطبيب المختص. الدكتور بيفحصه، بيشوف لو في التهاب في الزور تمام وفي صديد، بيعرف ان دي عدوى بكتيرية ومحتاج مضاد حيوي. اما لو مفيش التهاب في الزور، مفيش التهاب في الصدر، صدره نضيف، زوره نضيف، ودنه نضيفة، بيبتدي يديله خافض حرارة عادي ومضادات التهاب عادية مع الأكل والشرب ورافعات المناعة. الأمور بتبقى كويسة جدا. فكانت الإجابة هنا باختصار: أنا ما بديش مضادات الحيوية في نزلات البرد لأن معظمها بيكون فيروسي. يبقى الإجابة: لا ينبغي عدم إعطاء المضادات الحيوية أثناء نزلات البرد لأن معظمها بيكون فيروسي. أتمنى يا رب تكونوا استفدتوا من فيديو النهاردة، وما تنساش تصلي على النبي صلى الله عليه وسلم، وتدعمنا بلايك وشير وكومنت واشتراك في القناة. وأشوفكم في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.